بالنسبة لل rendez-vous تعاملت فيه تجربه جديدة مع المخرج الكبير فادي حداد. يعني الناس شافت l'image، حتى اللي انتقدوا الاغنية كان عاجبهم الكليب 100%. يعني انا عملت الشيء اللي غادي يا غيقولوا الكليب زوين، يا اللبس زوين، يا الاغنيه، يعني ما يمكنش يقولوا كل شيء زوين. انت كتعرفي ضروري من النقد وانا كنحترم النقد، لكن نجحات rendez-vous. علاش؟ لان بوب شعبي وخالفنا فيها الموسيقى، خالفنا فيها الاذن الموسيقيه، اذن الجمهور، يعني ريسكينا لا انا ولا دي جي فان اللي كنهدي ليه التحية من هذا المنبر. يعني خضعنا لواحد التجربه، لكن الحمد لله فزنا. وبالنسبة لاغنية سيداتي، انا يعني معتادة كنغني الراي، لكن سيداتي يمكن غنيتها للمراة ما غنيتهاش للرجال. لا لا بالعكس، لا هي ماشي انتقام، لكن ممكن اني كنوجه رسالة اللي بغات تدي الحبيب ديالي، لكن بطريقة classe، يعني ما كنعايرهاش او كنسبها كلام اللي كيجرح، لكن كنقولها يا سيداتي كرهتي لي حياتي. jamais، بالعكس كيفرحوني. لا، الملك لله، اللي بغى يسميني من حقه يسميني كيف بغى، لكن يكفيني أن أكون محبوبة في قلب الجمهور ديالي، محبوبة الجماهير تكفيني، يكفيني حبكم. إلا قدرت كنحاول يعني على قدر الإمكان، لأن أنت كتعرفي طبيعة العمل ديالي، يعني كنشتغلوا الليل، عندي استوديو فين كنشتغل، يعني كنحاول ما امكن، يعني على قد الامكان كنقدر كنحاول. الصراحة تمنيت انني نصورها، لكن لضيق الوقت لاني غادي نمشي عندي تصوير في مصر ان شاء الله. تمنيت نصورها، والضيوف ديالي بصراحة الضيفه اللي كانت حبيت تكون معايا الفنانة الكبيرة نائبه سميح. الفنانة نائبه سميح كنت كنتمنى تكوني معايا في التغريدة ديالي، ولكن الله يجيب لك الشفاء ان شاء الله. كنموت عليك، صوتك ما شاء الله، لكن كنتمنى لك الصحة وكنتمنى لك كل حاجة زوينة في الحياة ديالك. قالوا لي في التغريدة انه كيكون تكريم، تمنيت انت الفنانة الوحيدة اللي نكرمك، لانك تستحقي سيدتي، انت نعيمه سميح هي سيدتي. كنموت على كل المغاربة، على كل الفنانين، لكن التغريدة ديالي تروبورتات حتى ان شاء الله العودة ديالي من مصر، ونتمنى فعلا تكون الفنانة نائمة سميحة ولات شوية، وغتشوفوا الضيوف ديالي ان شاء الله. الجديد ديالي ديو ان شاء الله مع شاب كادير جابوني، وثلاثة الاغاني راي single ديالي. لا انا دائما في الراي وفي الشعبي، كنشتغل حاليا على البوم شعبي، وكنشتغل على الراي، وكنشتغل على حاجة اخرى. جمهور سلطانة، كنتمنى لكم التوفيق، كنتمنى لكم السعادة. اللي عنده الهم ينساه، واللي ما عنده زهر ان شاء الله غادي يلقاه. كنموت عليكم. شكرا. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا j'aime.